هلو هلو، شلونكم؟ اليوم رحنا لحديقة الحيوانات، وتعالوا شوفوا كل الحيوانات شفناهن هنا. شوفوا هذا طير شفناه، wow والله حلو، أنا الصراحة عجبني. قيموا الحيوانات اللي تشوفوهن وقولوا يا حيوان أكثر واحد عجبكم. شوفوا هذني البط، أنا الصراحة هم عجبني البط، والله حلوات البط ترى، بيض وسود وكل الألوان، wow حلوات عجبني كلش. اجينا لهذا الحيوان اللي هو اسمه النعامة، هذا جايبينه من أفريقيا. شوفوه كلش كبيرة وتخوف، بس بنفس الوقت تخوف وحلوة تستمتع. wow شوفوا اكو أبيض واكو أسود، وبياضتها احنا شفناها وكلش كبيرة بياضتها، يعني بدرجة انه راح تطلع النعامة، هي صح صغيرونة بس راح تكبر شوي شوية وتصير كبر هاي وهاي الدجاجة. والدور هذا الأسد والنمر يخوفن، شوفوا صراحة أنا خفت منه. الدور بعدين صيح وخفنا كل احنا وشردنا. ويلا خلينا نشوفه شو يسوي. والله يخوف بس حلو، wow يستمتع. شوف هذني قامن، wow حلوات بس كبار، wow والله حلوات. أنا خفت الصراحة، هسه صيح بس انتم ما راح تسمعون الصوت لأنه أنا دا أحكي. wow إيش كبرات هسه هاي الدور. هذا الطير اللي هو، وشوفوا هاي البومة والفسيفس، والله الفسيفس الصراحة ترى حلو. والدار وصلنا للماعز، والله كلش حلوات، واني وكلتها اني واخواني وكلناهم وهم قاموا ياكلون و cute كلش حلوات. وشفنا واحدة صغيرونة اللي هي هاي، وهاي امها مدري ابوها ما ادري. ويلا هسه خلينا نكمل هاي الحيوان، دون نجي للدجاجة الزينة. وشوف هذا العصفور دا ياكل، وشوف هذا الطاووس راح شفناه فاتح انجرحه، بس احنا شنو احنا شفناه. وهسه هنا ما مبين هو هذا اخوه هذا الفاتح ذيله. بس اوقفوا، سامعين؟ اني سامعه، انتم سامعين؟ لا اني اسمعكم. يلا خلي اسمعكم، خاف اكو ما سامعين. يقولون الطاووس يدخل النار ما يدخل الجنة، خطيه. ودا تشوفون اللي اني اشوفه، هذا مالك الحزين ويا البطات حاطينه، خطيه هو صدق حزين لان ما عنده اصدقاء وياه، بس البطات، وهو البطات ما مصادقين، خطيه. لذلك يمكن على هذا الشيء سماه مالك الحزين. بس شنو تقولون؟ يما شو نسوي؟ يما كيف خوفتني كافي. بس شو تقولون؟ اروح يما حتى يصير فرحان مو حزين. بس يما تشوفون منقارة كبرى، منقارة اكبر مني لا ينقرني. wow دور شوفوا هذا الاسد خطيه نايم تعبان، يقول يا اخي وخروا عني خلي شوي ارتاح. هسه مال نومه هي، روح شوف الناس مكيفين بيك. والله خطيه ابتلى، اجى للعراق وابتلى، يقول هسه انا شو ورطني بهذا الشيء، لو باقي بهذيك دولتي. يلا عادي، هو غير العراق ما شايفك، اسد ما شايف العراق. يلا يا هسه سولف ويانا شويه يا اخي، بس خلينا نشوف اسد لو نمر، بطه ما شايفين احنا. وذني البطات اللي يسبحن الحلوات، من يريد يسبح وياهن؟ الصراحه انا اريد اسبح وياهن، لان ابد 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 ما سابحه ويا بطات. مو قصدكم انا ما سابحه، لا انا سابحه بس مو ويا بطات. شوفوا الكياتة اجاكم الارنب. ال cute الأبيض والأسود والأبيض والبني، أبيض وأسود وبني. شوفوا القرد هذا يما cute. واكو احنا شفنا مو اكو هنا حاطين مرجيحة فوق، انتم ما مبينة عندكم. هاي شوفوا هاي ال tire حاطين مرجيحة، شوفوا هذا شلون نايم، حاطين مرجيحة. شفنا واحد يلعب بالمرجيحة ويجنن، والله لو شفتوه حرامات ما صورناه. wow بس والله ترى حلو، اذا شفتوه راح تقولون cute يمي والله، لان هو حلو. وتشوف القطة البزونة احنا نسميها، وكتبوا بالتعليقات شو تسمونها. يلا احنا نسميها بزونة اللي تسوي ميو ميو. وهاي الماعز، يما شوف هذا الكلب يما يخوف، ترى انا خفت كلش خفت. قلت اول شي خلي اروح يمه حتى العبه، بس شنو طلع الدور يخوف. والله لو سامعين صوته والله يخوف، ترى صدق أنا ما دا أشاقة وياكم، والله يخوف كلش. عمي شنو انت من يا دولة جايبينك تخوف؟ صوته أعلى من صوت الأسد. wow شوف هذا القرد رجع لنا ال cute. wow شوف هذاك كمان يخاتل، ما شفته. wow والله أني أموت على الحيوانات، خاصة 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 أحب خاصة خاصة يعني خاصة، المهم خاصة أحب هذا الحيوان. يويا شوفوا شو شلون ايده يريد ياخذ هاي البصلاية. wow شوف شلون ياكل، والله اكون هسه اجي اذانك هاي اشلعها واوكلك اياها، دور اشلع ايدك اوكلك اياها من قد ما احبك. يا انا عبالي دا ياكل بهاي البصلاية، بس طلع الناس يشمروا له حب. يوي يا يوي يوي طلع يكرس حب حب حب. وكتبونا انتم شنو مربين حيوانات ببيتكم. الصراحة اني مربية بدون كذب، يلا اني مربية قطة وارنب، وانتم شو مربين؟ قولوا لنا. خطية شوف القرد يريد ياخذ هاي الفلفلاية بس ما يقدر، ما يلوحها. خطية خطية والله خطية. هذا دا يكرس حب حب حب، دا يكرس حب حب حب. وانتم يلا كتبونا بدون كذب، بدون كذب، قلت بنفس اللفظة اللي أنا دا ألفظها بدون كذب. كتبونا بالتعليقات الحيوان اللي مربينه أنتم، وإذا ما عندكم يعني ما مربين قولوا ما عندي. وشوف هذا الحيوان اللي هو البوم، النسر أقصد عبالي بوم. والله النسر ترى يخوف، شفتوا لما طار؟ لا بجوز ما شفتوا لان ما مبين، والله اني شفته.